دبانة محششة واقفة على كتف واحد، فبيطلع بينتبه لها، قال لها كش، قلت له كش امك. بدي نيك كش امه، هلا تنحكم هاي.